يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناهم أزواجا وجعلنا نومهم سبحا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وجعلنا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وقمرا وأنزلنا من المعصرات ماء فجعلنا المغيث به حبه ونباتا وجعلنا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ بالصور وتكون أموالهم وهم السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للكافرين لعابا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كتابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلا نزيد لكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا إلا لهم جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم ينفخ الملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنزلناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدم ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا والنازعات غرقا والناشطات نشرا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يقول الظالمون تدعوهم ذلك قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون إنا لمردودون في الآخرة أإذا كنا عظاما نخرة ونخرج إلى القبر خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة أنما حديث موسى إذ ناداه ربه إن هدنا فرعون إنه فقلوا فإذا فسقناه بيدينا ربك فكشفنا عنه ذلك المريض فبعث له مبادرا يسعى فحزن فنادى وقال أنا ربكم الأعلى فأخذوه بعد الآخرة الأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأمنتم بخلق السماء والأرض وحسبناها فسواها والأرض إليها وأخرج منها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت القيامة يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من تطغى الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى ومن كان خاف مقام ربه فنهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فأنت من ذكرها إلى ربك منتهاها إنما أنذركم لمن يخشاها فأنذروا ويوم ما لم يكن عشية أو ضحاها سمع الله لمن حمده الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أرسل إلا أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى
والسلام عليك لا يزكى ومن شاء يسمعه ويخشى فلا تعبد لنا كلا إنما تذكرهم فمن شاء ذكره في صحبه ونحفظ عن المطهر بأي سبب الكرام البرى كتب الإنسان ما أكره بأي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره إذا شاء أنشره إلا لما يقضي ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صبرنا أشربها ثم شققنا الأرض فأنبتنا فيها حبا وعنبا وغيظا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا وماعزا وبأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسلمة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. الله سمع الله لمن حمده. الله السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم